السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما بخير ان شاء الله. في الفيديو ده هنكمل مع بعض الطقم اللي كنا بدأناه في الفيديوهات اللي قبل كده. اشتغلنا الكوفية واشتغلنا الايس كاب، الاتنين بغرزة اكس وغرزة حشو. هنكمل ان شاء الله الجوانتي. اهو ده شكل الجوانتي اللي انا هشتغله مع الطقم بنفس الغرزة. وبصوا شكل الغرزة من قريب، وشكله في اللبس زي ما انتم شايفين في الصورة اللي قدامكم شكله جميل جدا وبسيط، كمان ما بياخدش وقت وما بياخدش خيط كتير. انا اشتغلت الكوفية والايس كاب بخيط برنسيس سويت كيك، وعملت الجزء الاسترتش والشراشيب بخيط ناكو فيزون، وهكمل ان شاء الله الجوانتي بخيط ناكو فيزون. معايا الخيط اللي انا هشتغل بيه ده ناكو فيزون، ده باقي الشلة اللي انا اشتغلت منها الشراشيب والجزء الاسترتش بتاع الايس كاب. تمام، ده الخيط اللي اتبقى معايا، واشتغلت الجزء الاسترتش ده. الجزء ده ليه فيديو معانا هحط لكم اللينك. اهو دي بدايه اغلب الايس كابات والجوانتيات اللي بنشتغلها على القناه. انا اشتغلت 26 سطر في الحلقه الخلفيه، بدات ب 8 غرز. اول حاجه بتعمليها بتاخدي دوران المعصم من الجزء ده، الدوران ده، وبتشتغلي نفس المقاس الجزء الاسترتش ده. اول حاجه هنشتغلها هنقفل الجنبين على بعض بمنزلقه، همشي كل غرزه قصاد الغرزه اللي في الجنب التاني واقفلهم مع بعض بمنزلقه. اهو بعدي الحلقه وكل غرزتين بجمعهم مع بعض، بقت دايره كده اسوره. تمام، هعدي الخيط من هنا، هاخد معايا خيط البدايه وانا شغاله تحت الغرز علشان ما اضطرش ان انا انضفه بعد كده. السلسله اللي انا اخدتها دي ارتفاع غرزه الحشو اللي انا هشتغلها على الدوران اللي انا قفلته ده. كل سطر بالعرض هشتغل فوقيه غرزه حشو، السطر اللي بارز ده هشتغل فوقيه غرزه، والسطر اللي داخل لجوه ده هشتغل فوقيه غرزه. انا شغاله 36 سطر، هشتغل فوقيهم 36 غرزه، وهاجي في الاخر وهزود غرزه، لان الغرزه بتاعتي بعد ما قفلت القطعه دي على بعض بتحتاج لرقم فردي. تمام، يعني هكملهم ل 37. طبعا انت مش ملتزمه بالعدد اللي انا بشتغل بيه، انت بتشتغلي حسب سمك الخيط اللي معاكي والمقاس اللي انت اخدتيه. تمام، بعد السلسله هاجي في نفس المكان وهشتغل غرزه حشو، السطر اللي بعده هشتغل فوقيه غرزه حشو. اهو المكان واضح، بصي اهو بالشكل ده فوق السطر كده هنا اهو، بصي كده اهي غرزه، اللي بعديه غرزه. تمام، هكمل سطر حشو دوران القطعة دي وهرجع لكم نقفله ونبدأ الغرزة بتاعتنا مع بعض. واشتغلت على دوران الاسورة كلها بغرزة الحشو، شكلها بقى كده. تمام، انا وصلت العدد بتاعي من غرز الحشو لعدد فردي. تمام، دي اخر غرزة ودي اول غرزة في السطر هدخل فيها تحت الحلقتين، وهقفل السطر بتاعي بمنزلقة. ده اول سطر، بعد كده هاخد ارتفاع 3 سلاسل، دي بداية السطر الجديد من غرزة الاكس. الارتفاع ده انا بحسبه غرزة. تمام، يعني من ضمن العدد اللي انا شغلاه لان انا هقفل فيه بعد كده. بلف الخيط على الابرة، بسيب الغرزة اللي انا طالعة منها بالارتفاع، بسيب اللي بعدها فاضي، وباجي على الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها غرزة عمود بلفة بنفس طريقة الايس كاب والكوفية بالظبط. بلف الخيط، برجع للغرزة اللي انا سايباها، بدخل وبشتغل عمود بلفة، العمودين عكس بعض اهو زي ما انتم شايفين كده. بلف الخيط، بسيب الغرزة اللي بعدها فاضية، وباجي على الغرزة التانية وبشتغل عمود بلفة. بلف الخيط وبرجع للي انا سايباها فاضية وبشتغل فيها عمود بلفة. تمام، كمان مرة بلف الخيط، بسيب غرزة فاضية، باجي على التانية بشتغل عمود بلفة. بلف الخيط وارجع للي انا سايباها فاضية بشتغل فيها عمود بلفة. ده السطر الاول من غرزة الاكس، انا هكمله وهنرجع نقفله مع بعض ونشوف السطر اللي بعد كده سوا. وصلت لنهاية السطر بتاعي، وقابلني بعد كده الارتفاع بيتكون من 3 سلاسل. باجي في السلسلة رقم 3 بقفل السطر بغرزة منزلقة، بصوا بالشكل ده. باخد ارتفاع سلسلة، باجي في نفس المكان بشتغل غرزة حشو، اللي بعديها كمان غرزة حشو، وكل عمود هيقابلني وكل حرف فيه هيقابلني هشتغل فوقيه غرزة حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية سطر تاني من سطور الحشو، بصوا الشكل بقى كده شايفين. تمام، دي اخر غرزة. هاجي في اول غرزة تحت حرف الفي هدخل وهقفل السطر بتاعي بمنزلقة، هرتفع 3 سلاسل علشان ابدأ سطر جديد
بغرزة الاكس، هلف الخيط، هعدي غرزة فاضية بعد الارتفاع طبعا، وهاجي على تاني غرزة وهشتغل غرزة عمود بلفة، هلف الخيط، هرجع للغرزة اللي انا سايباها فاضية وهشتغل عمود بلفة. تمام. كمان مرة غرزة فاضية اللي بعدها عمود بلفة من غير سلاسل ولا اي حاجة خالص، بلف وبرجع عمود للغرزة اللي انا سايباها. تمام. بكمل السطر بتاعي لحد ما بوصل لمقاس الكف، اللي هو المقاس او الجزء الاولاني قبل ما افصل الصباع الكبير عن باقي الايد. تمام. اللي هو الجزء ده. بصوا هشتغل الجزء ده تمام قبل ما افصل الصباع بتاعي. بصوا انا سايبه له مكان ازاي اهو، شايفين؟ تمام. انا هكمل الجزء ده سطر بغرزة الاكس وسطر بغرزة الحشو، هكمل الجزء وهرجع لكم تاني. وصلت كده لمقاس الكف وهبدأ ان انا افصل الصباع الكبير اللي هو الجزء ده. بصوا انا اشتغلت الجزء ده بالظبط اهو. تمام كده. هبدأ ان انا افصل. اخر سطر اشتغلته كان سطر حشو عشان لما اجي افصل في غرزة الاكس ويكون مكان الصباع واسع شوية. حاولي ان انت تفصلي وانت شغالة بغرزة الاكس عشان العمود بلفة بيكون مقاسه اكبر شوية من غرزة الحشو، فمكان الصباع بيكون اوسع. دي اخر غرزة اشتغلتها وقفلت السطر. بعد كده هاخد ارتفاع 3 سلاسل عشان اشتغل السطر اللي انا هفصل فيه الصباع الكبير. هلف وهشتغل بنفس الطريقة، هعدي غرزة فاضية، هاجي على اللي بعدها وهشتغل عمود، وهرجع للي بعدها واشتغل عمود. تمام. انا هكمل السطر وقبل ما افصل هرجع لكم تاني عشان نفصل الصباع مع بعض. واشتغلت السطر وقبل ما اوصل للنهاية ب4 غرز، يعني غرزتين اكس مع بعض او زي ما انتم شايفين كده. بصوا انا مش هكمل السطر، انا هسيب المكان ده. طبعا لو انت محتاجة ان المكان يكون اوسع بتسيبي كمان غرزتين، مفيش مشكلة. انا شايفة المقاس ده مناسب جدا ليا. هاجي هنا على طول وهسيب المكان ده من غير ما اشتغل فيه، وهقفل السطر في السلسلة الثالثة من الارتفاع، هقفل بمنزلقة. بصوا المكان اهو. تمام. بعد كده هاخد ارتفاع سلسلة واحدة وفي نفس المكان اللي قفلت فيه هاخد غرزة حشو، وهكمل السطر كله. فوق كل عمود هيقابلني هشتغل غرزة حشو بنفس الطريقة. بعد كده هقفل السطر وهشتغل غرزة اكس في السطر اللي بعده، وهكذا لحد ما اوصل للطول بتاع باقي الصوابع. من هنا انا اشتغلته 3 اكس و3 حشو، 1 2 3 و3 اكس، يعني اشتغلت 6 سطور ما بين غرزة الاكس وغرزة الحشو. المقاس ده مناسب جدا طبعا زي ما انتوا شفتوا في الصور، مظبوط على مقاس الايد بالظبط. تمام. انا هكمل شغل على المنطقة دي وهرجع لكم نشوف الشكل وصل لايه. وصلت لنهاية الفردة التانية وقفلت اخر سطر بغرزة الحشو عشان يكون لامم من فوق اهو. ده مكان الصباع. بصوا هنشوف بقى وزن الفردتين ايه. الفردتين اخدوا 39 جرام. جوانتي سهل وبسيط جدا وغرزته جميله وبينجز معاكي في الشغل، وكمان شكله شيك جدا في اللبس. اتمنى ان شاء الله ان هو يكون عجبكم. هستنى رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.